بويا من حيل على حيلك بويا. السلام عليكم. عليكم السلام. بويا، الحمد لله على سلامتك، ما ادري بيك مريض، هسه دريت وهل جيت راسا. اي خوش بويا. بويا، لا تتعب روحك، عوف. شوف التركي اللوقي حاضنه حضن، يقول له مالك شغل بيهم. هذا التركي اذا ما ضيعته انا مو اخوك، انتظرني. عيني، عندي بلاغ على واحد يشتغل بالفلوس المزوره، العنوان. ايش عندكم جايبينه؟ بويا، جابوك بويا، مو قلت لك لا تجي وياهم يورطونك؟ انت مو تعبان مريض بويا. السلام عليكم، عنده بلاغ، هذا المحل يشتغل بفلوس مزوره. شنو الموضوع يا معود؟ هاي فلوس مزوره، شو هاي؟ امشي. بويا. تاخذك وياه ترى. لك التركي، والله انت ما تستحي، لك ابوي فضلك علينا وطاك املاكه وطاك، تشتغل بالحرام كلب.